اجعل صيامك يا من صمته راقي، لكي يكون إلى يوم اللقاء باقي، واحفظ واحرص على أجر ظفرت به، يكون كالكحل محفوظا بأحداق. ولا تضيع شهر الصوم عابرة، أيامه بين أطباق وأطباق. كم انتظرنك يا شهر الصيام، وكم إليك تاق أولو التقوى بأشواق. ونحمد الله أن طال الزمان بنا، وشمسه أذنت فينا بإشراق. يا رب هبنا به عونا ومقدرة، كيما ننافس منا كل سباق. نتلو الكتاب ونحيا في حدائقه، كلام ربي يحيي كل خفاق. واكتب لنا ليلة القدر التي بلغت شأوا من الفضل يا من وجهه باقي. واجعل جنان العلا يا رب مسكننا، فإن عطشنا فإن المصطفى الساقي. من نهر كوثره نسقى ومدخلنا، الريان عشاقه هم خير عشاق. عشاقه هم رجال كان يسعدهم صوم بهاجرة في طيب أخلاق. وصلي ربي على خير الورى شرفا، من جاءنا بالهدى في خير ميثاق. وآله والنجوم الزهر صحبته، ومن لهم كل تقديري وأشواقي.